السلام عليكم متابعينا الأعزاء. القطط من ألطف الحيوانات التي كان يحبها النبي محمد صلى الله عليه وسلم. كان النبي صلى الله عليه وسلم يسميها من الطوافين والطوافات في البيوت، فهي من الحيوانات الوبرية التي تتغذى كثيرا بالمنازل وتعد أكثر الحيوانات ألفة. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوضأ من الماء الذي شربت منه القطة واعتبره طاهرا. وقد كني أحد الصحابة رضي الله عنهم بأبو هريرة لتعلقه الشديد بقطة كان يحملها معه، ويعتبر القط أكثر الحيوانات تواجدا في بلاد المسلمين. فقد خرج النبي صلى الله عليه وسلم إلى أرض بالمدينة يقال لها بطحان، فقال: يا أنس أسكب لي وضوءا. قال: فسكبت له، فلما قضى حاجته أقبل إلى الإناء، وقد أتى هر فولغ في الإناء، فوقف النبي صلى الله عليه وآله وسلم وقفة حتى شرب الهر ثم توضأ. قال: فذكرت للنبي محمد صلى الله عليه وسلم أمر الهر، فقال: يا أنس إن الهر من متاع البيت لن يقذر شيئا ولن ينجسه، لكن هناك الكثير من الناس من يؤذي القطط، وذلك حرام شرعا، فالقطط من الحيوانات التي شرع الإسلام تربيتها في المنزل. قال النبي صلى الله عليه وسلم: عذبت امرأة في هرة سجنتها حتى ماتت، فدخلت فيها النار، لا هي أطعمتها وسقتها إذ حبستها، ولا هي تركتها تأكل من خشاش الأرض، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. فكان النبي محمد صلى الله عليه وسلم وهو في منزله يفتح باب المنزل للقطة لتدخل المنزل، فكانت القطط يحبها النبي صلى الله عليه وسلم كثيرا. وفي يوم من الأيام كان يجلس النبي صلى الله عليه وسلم، فدخلت قطة إلى المجلس ونامت على طرف عباءته صلى الله عليه وسلم، فلم يوقظها النبي صلى الله عليه وسلم ولم يؤذها، وقطع الجزء الذي تنام عليه القطة من عباءته رحمة بها. فإذا اقتربت القطة منكم فلا تنهروها، فيمكن أنها تريد إخباركم بشيء ما. فمجيء القطة يذكرنا بنعم الله عز وجل علينا، فإن الثروة التي لدينا ليس ملكا لنا، وإنما هي لله عز وجل، حيث إن الله سبحانه وتعالى هو الرزاق. وقبل أن ننفق ما بحوزتنا لا ننسى حق البشر علينا، فهناك أشياء تجب على المسلمين مثل الزكاة والصدقة ومساعدة الغير، ولكن معظم الناس ينسون ذلك، والقطط لا تنسى ذلك. واقتراب القط وقت الطعام يذكرنا بوجوب مشاركة الطعام مع جميع المخلوقات، وإذا نظرنا إلى ذلك الجانب نرى أن القطط تعد سببا لنوال الثواب والأجر من الله تعالى، فيمكن هذا الفعل البسيط أن يكون سببا لإدخالنا الجنة. نسأل الله الجنة، فإن الله يحب المتقاسمين ويمنحهم البركة، وخاصة إذا كان ذلك نابعا من داخلنا وعن طيب نفس، فترك الحيوانات جائعة هذا إثم عظيم. لذلك إذا رأيتم القطط جوعى فعليكم إطعامهم، وإلا سوف يصاحبكم عدم البركة في حياتكم. فالراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دمتم في رعاية الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشاهدين الكرام، لا تنسوا الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو ونشر الفيديو على أصدقائكم.